من روائع الشاعر المعروف أبو صقر حميد الصماد. والصبح قلت نفسي في الهواء ضامية. يقول أبو صقر ضاق الحال والليل جن. والصبح قلت نفسي في الهواء ضامية. وكيف بأمن على نفسي وكل الفتن تحيط بي في جمال النت والحرية. وكيف بأمن على نفسي وكل الفتن تحيط بي في جمال النت والحرية. أفضل وسيلة لأتجنب دروب المحن أطبق الشرع والتزوج مرة ثانية. أفضل وسيلة لأتجنب دروب المحن أطبق الشرع والتزوج مرة ثانية. وإن شفت من بعدها القلب الجريح أطمئن بقرب ثنتين والنفس أصبحت راضية. ما لم تطبقن لمنهج ربنا والسنن طريقة بالقاسم السمحة والإسلامية. بتزوج الثالثة إن ريتها لي سكنت ما لم ضربت الضربة القاضية. وإن شفت من بعدها القلب الجريح أطمئن بقرب ثنتين والنفس أصبحت راضية. ما لم تطبقن لمنهج ربنا والسنن طريقة بالقاسم السمحة والإسلامية. بتزوج الثالثة إن ريتها لي سكنت ما لم ضربت الضربة القاضية. أتزوج الرابعة وانسى القلق والحزن وأحس في قلبهم بالراحة النفسية. فرب جنتي بقولها في العلن قطوفها المن والسلوى بها دانية. فيها السكن في بها شعر بالسلا دائما حتى ولو كانت الأوضاع مأساوية. فهي السكن في بها شعر بالسلا دائما حتى ولو كانت الأوضاع مأساوية. ولن أبالغ إذا ما قلت جنة عدن وانهارها لي سعادة دائما جارية. وفي رضاها شعر بسلوى كل لحظة ومن ما ضفت ذرعا بها في أيامي الماضية. وسوف تبقى حتى البس ثياب الكفن جنة جناني في الأولى وفي التالية. وهي السكن طول ما طال العمر والزمن لي خاصة في الظروف الصعبة القاسية. وكل ما ضفت من دنياي والقلب أن أسكن إليها وفيها الود والحنية. كل ما ضفت من دنياي والقلب أن أسكن إليها وفيها الود والحنية. رغم أنها لي مثيل العافية في البدن ومستحيل إني أحيا دونها ثانية. رغم أنها لي مثيل العافية في البدن ومستحيل إني أحيا دونها ثانية. لكن من أجل ما يحدث لنا سوء ظن بشرح لها كل ما أحلم به في القافية. وأقول لها يوم كي لا تكتشفني غدا وتكون من جانبي مهما حدث سالية. وأقول لها اليوم كي لا تكتشفني غدا وتكون من جانبي مهما حدث سالية. نفسي في الثانية والثالثة لاحقا والرابعة بعدها والستر والعافية. نفسي في الثانية والثالثة لاحقا والرابعة بعدها والستر والعافية. يا جنة الخلد في دنياي بشكي لمن غيرك إذا شفت نفسي تايهة هاوية. يا جنة الخلد في دنياي بشكي لمن غيرك إذا شفت نفسي تايهة هاوية. والقلب ضايع وتايه في هوى كل فن والعين لا شك من طول الجفا باكية. والقلب ضايع وتايه في هوى كل فن والعين لا شك من طول الجفا باكية. والنفس يا جنتي بتحن والقلب حن مضطر كي لا تؤدي بي إلى الهاوية. والنفس يا جنتي بتحن والقلب حن مضطر كي لا تؤدي بي إلى الهاوية. يا من أبو صقر أيام الصباح احتضن لا تجعلي طار ما جميل الفنا فانية. وكل من فان شع ما قلت لك سابقا وتذكري كيف عشنا أيامنا الماضية. والحب والود والإخلاص وإحنا معا باقي وعي ظل مثل أيامنا الخالية. وأنا على العهد في حبك وحب اليمن ما دمت حيا طوال أيامنا الآتية.